me every day. Recording, okay? Yeah, now start. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أمنون. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي. خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله عذاب. This is from حروف عذاب قلقلة. Yeah. عذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد أتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم مستكبرتم. مستكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل Hmm. الآنهم الله بل لعنة غلف دان بل لعنة. الله بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. ولما جاءهم كتاب من عند الله ومن عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا كفروا. كفروا فلما جاءهم
كفروا به فلعنة الله على الكافرين. فلما جاء فلما فلما جاءهم ما عرفوا فكروا به فكروا نار كفروا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. يا بئس ما اشتروا به أنفسهم أن أن يكفروا بما أن أن يكفروا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن بغي ينزل الله بغيا أن ينزل الله بغيا أن ينزل الله يا أن ينزل من الله فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب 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 فباءوا بغضب على غضب من عباده فباء فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وللكافرين عذاب مهين عذاب. عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. خذوا ما خذوا آتينا ما خذوا
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل قل بئس قل ما قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Yeah, okay. Now recite first Surah Al-Nas. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Sir, I revised a little bit. I revised a little bit on the new surah. Okay, that's great. I'll ask you, okay? Now recite the Surah Al-Falaq. قل أعوذ برب قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Now recite Surah Al-Ikhlas. قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Okay, now recite Surah Al-Lahab. تبت يدا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Now recite Surah Al-Nasr. إذا جاء. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Yeah. Now recite Surah Al-Kafirun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Great. Now recite Surah Al-Kawthar. إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الماعون. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. I remember till here. ولا يحض ولا يهد طعام على المسكين. طعام المسكين. على طعام المسكين. So I only remember till طعام المسكين. Okay, practice. Look at the screen and practice on it. Okay. Okay. Recite. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون. Yeah. Read. Two, three time read. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون Once again. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون Now try it once. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم Next step. ولا ولا طعام ولا المسكين يحد ولا يحض طعام المسكين ولا يحد على. ولا يحض على You طعام not. ولا يحد على. ولا يحض على طعام المسكين فذلك الذي No, يدع no, no, no. اليتيم Yeah, look at the screen and recite just this ayah. ولا يحد ولا يحض طعام على. المسكين Look at the screen properly. ولا يحد على. ولا ولا يحض على طعام المسكين ولا يحد ولا يحض على طعام المسكين ولا يحد ولا يحض على طعام المسكين ولا يحد. ولا يحض على طعام المسكين. Yeah, memorized. Yes. Now read all three ayah of starting. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على ولا not ولا يحد. ولا يحض على طعام المسكين. أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحد على طعام المسكين. ولا يحض على طعام المسكين. Now recite it. أرى أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ولا يحد على طعام المسكين. That's great. Now read the next ayah. فويل للمصلين. This one. فويل للمصلين Yeah, read it again and again. فويل فويل للمصلين فويل فويل للمصلين once again. فويل للمصلين Now read ولا يحد and فويل both. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين ولا يحد. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين Yeah. Once again. ولا يحد ولا يحض طعام المسكين على طعام على skipping. على طعام المسكين فويل للمصلين. Memorized. Yes. Right. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. That's great. Are you able to memorize it completely today? Completely, no, not completely. Okay. Okay, now let me know Ayatul Kursi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ما شاء الله. ثنا سبحانك اللهم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الحمد أبو التحيات recite. تحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني. رب اجعلني مقيم رب الصلاة اجعلني. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب Yeah. Complete. Yes, And how many prayers necessary for a Muslim day and night? 5. Their names. Maghrib, Fajr. Fajr, Zuhr, Maghrib, Asar. Isha, Asar. Skipping Asr, Asar. Maghrib, Asr, then Fajr. Isha, Zohar. Zuhr, Fajr. Zohar. Fajr, Zuhr, Maghrib, Asar. Asar, my friend. Asr, Asr, Maghrib, Isha, Fajr. Fajr, Zuhr, Asr, Maghrib, Isha. Yeah, how many rak'ah in Fajr? 4, What? 4. Yeah, what? Details. Huh? Detail of rak'ah. 2 rakah. Two rak'ah what? Say two sunnah. 2 sunnah, Two 4 fard. Two fard. for 2 fard. Two sunnah, two fard. Okay. Okay. How many rak'ah in Fajr? Rakah in Fajr, Four. 4. Two sunnah. 2 sunnah, 4 rakah. No, no. First of all, you have to read. Offer two rak'ah for sunnah. Okay. Sunnah and two rak'ah fard. After offering sunnah. Okay. Okay. Two fard, two sunnah and two fards. Okay. Got it? Yes. Okay. Let me know what's the name of our prophet. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeah. And his father name? I don't know. Abdullah. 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 And his mother name is Amina. Amina. And where he born? Makkah. In Mecca. And who is the first messenger of Allah? Prophet Adam alayhi salam. That's great. And okay.
Anything else? Yeah, first kalima. Recite first kalima. La ilaha. لا إله إلا الله محمد رسول الله. And what's the meaning of first kalima? I don't know. There is no God There's no God except Allah except Allah. and Muhammad, Muhammad, peace be upon him, peace be upon him, Allah's messenger. Allah's messenger. Yeah, there is no God There's no God but Allah but Allah and Muhammad and Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Allah's messenger. Allah's messenger. Yeah. And what is the second kalima? Ashadu. Do you know? أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله. No, no. Ashadu an la ilaha illallah الله. wahdahu. Ashadu an أشهد la ilaha. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له وأشهد أن له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ashadu an la ilaha أشهد أن لا إله illallah إلا الله wahdahu وحده la sharika lahu. لا شريك له Wa ashadu anna وأشهد أن Muhammadan محمدا abduhu عبده wa rasuluh. ورسوله. Yeah, memorize. Yes. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد La sharika lahu. Then say wa ashadu anna. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yeah. Now read without looking the screen. Ashadu. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yeah. And do you know dua qunut? Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. No. No. Okay, read dua for traveling. Subhanalladhi. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. And dua for leaving home. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Entering home. I don't uh, It's not السلام memorized. عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah, entering home dua is I don't remember. Allahumma. Okay, okay. Allahumma inni as'aluka اللهم إني أسألك خير المولد خير المولد وخير المخرج. وخير المخرج. بسم الله ولدنا بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله وعلى الله ربنا توكلنا. ربنا توكلنا. اللهم إني اللهم إني أسألك أسألك خير المولد خير المولد وخير المخرج. وخير المخرج. بسم الله ولدنا بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله وعلى الله ربنا توكلنا. ربنا توكلنا. Okay, that's enough for today. You Okay. can go. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bye. Take Bye care. bye. Take care. Bye. Bye bye. Allah Hafiz.